الا تجيبون طاري، يعني ماكو غيري؟ هيك انتو ناصين عليكم؟ مستحيل. بس تعال تعال، اريد اتفل عليك بعد تفله، والله مشتهي اتفل عليك. تعال يلا روح، انا بدك تسوي علي دعوه، لان اني هاي مردوده، رديت لك اياها مردوده يا راقوص. بس الرجال واثبت، خلي زيزك على قاع، اثبت على الاقل. انا لا طلعت هزيت مثلك ولا مثل بنات غيرك اللي هزن. انت واحد هزوز، كلك 100 دولار اطلعك اخليك ترقص يمي اذا انت ترقص. يعني هسه انا انتظر منك الرد، ولو انت انتظر ردي باكر، راح يكون رد قوي. بهالشارب تاخذها من عندي يا بلا مو سني مكسور. كان عارف راح ارد عليك هسه، غير حفظت الفيديوهات مالتك، غير حسويك ترند. انت مو تريد تصعد، انا راح اصعدك، راح اهينك حتى تصعد، انا راح اهينك. انا هسه راح اهينك. هسه مو بس هذا، منو الثاني؟ ها الثاني مطلع صورة واحدة ترقص، شفتوها لو لا؟ ولكم حفظتهن. وحدة ترقص شوبي اطول من عندي نخلة، ويا ريت عندها جسم، وحاط فلتر مالتي على شنو؟ ما ادري على شنو. هاي جيهان الفيلي ترقص، هاي خاف امك قاعد ترقص شوبي ابن المتشواب. هاي عرفت منين هذا؟ هذا يمكن من اللي ببالي اللي خامطني، يمكن قرايبي اللي ببالي ابو الشوبي. هاي سوالفكم انتم ترقصون شوبي، احنا ما نرقص شوبي، احنا نريد نرقص غير رقصه ما مرقوصه بالدنيا كلها، ولا واحده رقصتها نسوي ترند بيها، احنا رقصتنا خاصه. ها عرفتوها مو؟ هاي مال الشوب البنيه. شو تريد تطلع على الجيهان؟ لو يجي دينك ما راح تلقى شيء، ما راح تلقى شيء علي، لو تموت، لو قد ما تدور، لو تطلع امك تخليها ما ادري بحضن منو حتى تقول هاي جيهان، هم ما تلقى على شيء. مو اني، خاب غيري والله، مو اني، غير انا اقول لكم مو اني. شنو مو اني؟ ما تصدقون اطبكم مرة. زين خل احكي السالفة الثانية. الثالثة من هي؟ يا عدو الله نسيته، يا عدو الله منو؟ ذكروني. بس يقولون هاي عدو الله شنو يعني كفرتي؟ لا عدو الله هذا ام ابويا يقولها ويا العز لله. ام ابويا امي يقول عدو الله. المهم ابويا راح يصخم ويجيب سوالفه. المهم شو اسمها منو بعد؟ شفت بعد ذكروني. منو؟ ها شوفوا منزلين هاي الفيديو مال تشوبي اللي بالمتشوب، ايش كاتب؟ شهد الشمري ترد. هي البنية حاكية قايلة هسه انا وياها تعاركنا كافشنا انا وياها، انت ايش دخلك؟ هي قالت لك تعال دافع، لو انا قلت لك تعال دافع؟ مالكم اي شغلة، واحد يتعارك ما يتعارك يتصخم، لا تتدخلون يا اخي، لا تتدخلون. ايش كاتب هذا؟ شفيك عيني جمورة؟ استقري لا اتفل عليك.